قالها اينشتاين اتوقع، قال ان الكون مش ثابت وان الكون يتوسع، بس مستحيل يتوسع الى الاخر. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب، صنع الله الذي اتقن كل شيء. الشيخ محمد بن راشد قال: ساجعل كل انسان يتمنى ان يكون اماراتيا، وهذه فعلا حقيقة. سلام بروكيز بروكي. اهلا وسهلا. اليوم نوريكم حياة ال bodybuilder في يوم ال off، في يوم 11/26، بداية سنة ان شاء الله طيبة على الجميع. ونوريكم ان ايضا ال bodybuilder حياته مش مملة. ليش؟ لان انا الحين I treat my mind. شو I treat my mind؟ انا اليوم جاي اكافئ نفسي. احنا مش فقط نكافئ انفسنا جسمانيا، ايضا عقليا. حاليا نحتاج نوع من الترفيه، نوع من نقدر نقول الرفاهه، ولا نوع من الراحة، ولا نوع من اللي تبغى تقوله. موجودين اليوم في اماره الفجيرة في فندق رويال ام، زين، وبنسوي بعض ال activity وبنسبح ان شاء الله في البحر الجميل خليج عمان. وترقبوا. طبعا اول شيء بنبداها ب cardio. طبعا الحين تبي تقول bodybuilder وتبغى تستانس، الحين cardio، تمشيها خلاص، غيرت الاسم. بتمشى شوي وراهم هناك ال view، بنوصل لاخر شيء، زين، وفي اتوقع هناك العاب بعد مائية، بنرفه انفسنا ان شاء الله اكثر. بصراحة الاجواء ولا اروع. انا اقول في الامارات انت ما يصير تجهز جسمك للصيف، انت جهز جسمك للشتاء حتى. ليش؟ لان الجو حاليا يعني انا اقول يمكن احسن جو في السنة، تاريخ 1/1/2026، والجميع في البحر، يعني البحر ما شاء الله ممتلئ. طبعا يمكن ما يبين عندكم بالكاميرا، ولكن انا اقدر اقول لكم الناس هني متجمعه، اطفال، عائلات، جميل جدا بصراحة. وان شاء الله بنمتعكم واحنا ايضا راح نستمتع. ابو حميد، انت شو رايك بالاجواء؟ اجواء جميلة جدا، يعني ما كانك تقول شتاء ولا شيء، لا الحمد لله الناس موجودين والجو جميل. وانا بصراحة اول ما جيت قلت هل انا اصلا في الفجيرة؟ هل انا في الامارات؟ بصراحة ما شاء الله علينا، ما شاء الله على دولتنا الجميلة. بصراحة ما اعرف ليش الناس تسافر، انا اسافر طبعا، بس يعني بعد ليش اسافر انا؟ في اشياء جميلة مخفية. والله فعلا، يعني انا ما اجي هني وايد ونسيت المكان، بس لما فكرت قلت يا اخي ليش ما اجي العقه والفقيت واروح الفنادق؟ انت ما تحتاج شيء من بعد. بصراحة هاي الاجواء، اشوف هناك في jet ski ولا غيره، شو رايك ابو حميد؟ هيا بنا، هذا جزء من التمعين. انت اي بعد انت تعيبني على اي شيء. هيا بنا ها؟ هيا بنا. خلينا نوريهم. ما شاء الله ابو حميد بعد تقول رحال، ما شاء الله تبارك. هي هني بعد، يا الله على ال view هذا. خلينا ورا الجبال. ايوه يا عاش عاش ابو حميد. هاي شنطه ال hiking اهم شيء. شنطة ال hiking ما شاء الله. بتغادر خلاص ابو حميد ولا شو؟ زين تفضل ابو حميد. زين، وترى الجبال ابو حميد، وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب، صنع الله الذي اتقن كل شيء، سبحان الخالق. طبعا في ناس مثلا بتقول الجبل ما يتحرك، ولكن مع مرور السنين لو تشوف الخارطة ان الارض تبتعد، وبعدها ان شاء الله مع مرور الوقت راح ترد تتسكر. تعرف المعلومة ابو حميد؟ اليوم اتعلم منك. شكرا. انا ترى فيزيائي، مدرب، كل شيء عندي. قالها اينشتاين اتوقع، قال ان الكون مش ثابت وان الكون يتوسع، بس مستحيل يتوسع الى الاخر، فراح يجي يوم ويرجع يعني يلتئم نقدر نقول. في لها ايه قرانية ان شاء الله بتذكرها مع التصوير. بس الغلطة اللي سواها اينشتاين كان يقول لما الارض تتوسع مستحيل ترد يعني تلتئم، فهاي الغلطة فقط الوحيدة اللي سواها، تمام. واذا كلامي غلط لا تاخذون عليه، بس انا هذا اللي اتذكره. وفعلا الارض بعدين راح ترد مثل ما كانت اول. تقدر تشوف هالشيء في جوجل. انا لاحظ اغلب الناس اللي تجي الامارات تتكلم اكثر شيء عن دبي. دبي طبعا لا يعلى عليها، اجمل مدينة في التاريخ تمام. بس انا اتمنى وايد ناس بعد يزورون الفجيرة فعلا، حتى راس الخيمة بعد، مناظر خلابة، منتجعات جبارة وطبيعه. يعني هني تشوف عندك هني الجبال وراهم ابو حميد، ما شاء الله الجبال هني، وعلى يمينك البحر. يعني هني تجي تتامل في خلق الله بصراحة يعني. والجو هو بصراحة هو الجو الاساس اصلا. فحاولوا التغيير وراح تستانسون ان شاء الله وما تندمون على التجربة. انا اذكر عندي والله واحد من العين قلت له تعال جرب، تعال خورفكان، ما حتى ما قلت له يروح العقه. والله انه اول ما ينصدم قال انا وين عن هالاماكن وكذا، وهني هدوء. فجربوا التغيير، ويوجب عليك بعد غض البصر هني شوي تمام، صح، غض البصر وكف الاذى ورد السلام، امر بالمعروف والنهي عن المنكر. نعم. يريد فراري هذا، super water car. Yeah, sir. ها؟ You bring your ID, Emirates ID. Everything are available. Emirates ID, passport, everything. Good afternoon. You want to do double? Together, yes. You pay cash or card? Anything you want, card. خليها علينا ابو حميد. هاي جائزة افضل لاعب. هذه نعم. Sir, give your ID. والله بعطيك قسما بالله. حاليا قلنا لكم ال body builder يرفه عن نفسه، مش فقط في الجيم ولكن ايضا في فراري ولا استون مارتن ولا هو احمر، اي سيارة حمراء فراري. ترقبوا شباب، راح نمتع race كامل. هني ما في رادارات. No radar, no camera here. هذا يوم جميل تبدا فيها 2026. نعم، وان شاء الله ان شاء الله بفضل الله ومنه هذا ايام سعيدة على الجميع وتحققون اللي تبونه، وهذا اللي نحن نتمناه، كل انسان يتحسن في حياته ان شاء الله. ما شاء الله، صور لهم، ما شاء الله، ها ها ها. تبارك الرحمن. لا لا، غير غير غير. Sir, you first time or? I tried jet ski, but this is first time. Much more. بسم الله. Let's go, sir. Sir, 15 minutes. Okay. 15 minutes. بسم الله الرحمن الرحيم. ها، صور لهم الفجيرة الجميلة يا ابو حميد، تبارك الرحمن. Race كامل. ورا ورا، صور ورا، كيف هذا يشق البحر شق. السلام بروكيز بروكي. روح برا، روح يا ابوي. سلام. ووو! مع الجبال والشمس، تبارك الرحمن، والبحر، بصراحة شيء لا يوصف يا ابو حميد. قطع البحر تقطع. عاش ابو حميد، يا سلام يا سلام. ما شاء الله، الجولة ولا أروع. هني نسبح نحن، تبارك الرحمن. هذه الإمارات العربية المتحدة. تحس انك مسافر. اللهم لك الحمد. تحس انك مسافر وانت اصلا في دولتك. الشيخ محمد بن راشد قال: سأجعل كل إنسان يتمنى أن يكون إماراتيا، وهذه فعلا حقيقة. اللهم لك الحمد. الحمد لله. الحين تقطعون رملة في ليوة، صح؟ ايوه. أنا هني بقطع البحر. وب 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 وب. روح. ووو! عاش، سلام. ووو! ايوه، عاش. ايوه، race كامل، عاش. ايوه يا drift، هذا drift drift. ايوه، روح كمان. ووو! ايش سلام. عاش عاش باي. ايوه، Grand Theft Auto. ايش، كمان كمان. ووو! اتمنى. اتمنى من كل انسان يجرب هذه التجربة، بصراحة شيء جدا جميل. طلع الطاقة كلها اللي فيك. وحاليا صرت هادي لاني وصلت حدي. خلاص. زين، ايوه، ومرد بعد شوي وبنوافيكم ببعض من الجنون. تحتاج ولكن بعقل، بعد الجنون يكون بعقل. عطنا cold start. قطعونا بليوم، احنا شو نسوي؟ حميد كيف؟ ممتاز والله ممتاز. يا سلام. الله. الادرينالين وصل مليون مثل باكي. هذا هو الشعور المطلوب. نعم، هذا هو الشعور المطلوب أبو حميد. يا الله، لحظة صمت. جهزنا للصيف قبل الصيف. خليك جاهز دائما، ليش في الصيف اصلا؟ صح؟